يسعد اوقاتكم، كل خير. معكم احمد جراد من قناه انجن اند كاز. شباب، مثل ما انكم شايفين اليوم راح نكون بتجربه حصريه لسياره مازدا سي اكس 5 الفئه الاخيره منها. حنتعرف على كل التفاصيل. اذا حابوا تعرفوا كل شيء عن السياره تابعوا الفيديو للاخير. مثل ما حكيت ببداية الفيديو، اليوم رح نكون بتجربة سيارة مازدا سي اكس 5. أهم الأمور اللي تغيرت بمازدا هي المشبك الأمامي. صار عندي مشبك جدا ضخم، عاطي السيارة جمالية عن جد مو طبيعية. الأمور الثانية اللي تغيرت عندي وصارت عن جد أحلى وأروع هي شكل الأضواء الأمامية. صار عندي أضواء LED عاطي السيارة عن جد طابع رياضي، بتحس إنه السيارة هيك هاجمة لقدام. الأمور الثانية الموجودة فيها هي الرادار الامامي. زودت لي مازدا السياره برادار امامي بيكشف الطريق، بيحاول يخلي لي ما اعمل حوادث كثير. حنحكي عنه بعد شوي بمواصفات السلامه والامان، حنعرف كل التفاصيل، بالاضافه لوجود كاميرا موجوده عندي هون. السياره من طراز SUV، اكيد كلكم تعرفوها. سي اكس 5 هي من السيارات الجدا معروفه، سياره جدا رائعه بمحرك جدا قوي كمان حنحكي عنه. هلا حنروح نشوف الشكل الجانبي للسياره، كملوا معي. شباب، بالنسبة للشكل الجانبي للسيارة، السيارة أولا حنشوف مزودة بدواليب من قياس 19 إنش، دواليب الأساسية عليهم شعار المازدا، عاطية عن جد جمالية كثير حلوة، دواليب ألمنيوم. أما بالنسبة للباب فهو مزود ببصمة، ولما أفتح الباب حشوف صدمة كثير كبيرة. الباب بيفتح بطريقة عن جد كثير واسعة، يعني أي شخص شو ما كان حجمه بيحسن يفوت على السيارة بكل رياحة. أما بالنسبة للخطوط الجانبية فالخطوط الجانبية صارت مسحوبة عندي من الضوء الأمامي هيك باتجاه المقبض الخلفي للسيارة. يعني هذا بيعطي جمالية للسيارة، بيعطيها طابع مميز، انه التفصيل فيها والتصميم فيها صار احلى. بس مع ذلك بتضل السيارة انا شلون ما شفتها بلاقيها حلوة. انا سيارات SUV كلهم بحبهم، فمازدا هي من المميزة بالنسبة لي، لأني بعرف انه مازدا ما بتصنع الا السيارات الفخمة اللي عن جد تحب انك تسوقها انت. حنشوف هلا الصندوق الخلفي، كملوا معي. طبعا شباب، بالنسبة للصندوق الخلفي او بالنسبة للشكل الخلفي للسيارة، إذا ملاحظين السيارة صارت بأضواء LED خلفية عن جد كتير حلوين، مسحوبين من هون هيك، عاطين السيارة عن جد من ورا طابع كتير حلو، جمالية مو طبيعية. التصميم عن جد لحاله روعة. كمان مزودة باثنين اكزوست اللي شايفينه. الستوب موجودة عندي هون، الأضواء الليلية كمان موجودة عندي من تحت. أما بالنسبة للصندوق فالصندوق بيفتح بطريقة كتير حلوة، بس ما انسى إنه السيارة مزودة بكاميرا من ورا. هلا بدي أفتح الصندوق، بضغط على الزر الكترونيا، يعني على الكهرباء بيشتغل عندي الصندوق. والصندوق عن جد مساحة جدا ضخمة. الشيء الحلو بالصندوق انه في عندي هاي، راح اورجيكم اياها. هاي الشغلة موجودة هون اللي فيك انت تغطي فيها امورك. يعني في حال انت عبيت الصندوق اغراض، مشان تعزل الاغراض عن بعض وما يضايقوك لما انت تكون عم تسوق، مشان تضل انت مكشوفة عندك المراية، بتحط هاي هون بتركبها. في حال ما بدك اياها بترجع بتركبها على البلور الخلفي بكل سهولة، وهيك انت صار عندك البلور الخلفي هلا معتم، يعني نوعا ما معتم، بس مع ذلك انا بشوفه شيء حلو. تسكير الصندوق كثير سهل، تكبس الزر بسكر الصندوق من تلقاء نفسه، ما في داعي انك تعذب حالك او تبذل اي جهد تسكير الصندوق. هلا حنروح نشوف مقصورة داخل السيارة، كملوا معي. شباب، نحن هلا بمقصورة خلفية للسائق، عم نشوف كيف الوضع عنا هون. هلا الكرسي اللي قدامي انا مرجعه للاخير مشان نشوف اذا حدا رجع الكرسي قدامي انا شو بصير معي. هلا في مساحه جدا بسيطه في حال هو رجع الكرسي الاخير لعندي، بس مع ذلك انا مرتاح بالقعده، ومساحه لفوق راسي كتير منيحه. اما بالنسبه للامور اللي ضافتها مازدا بالفرش تبع السياره، فالفرش كله عباره عن جلد، وهذا الشيء الحلو بمازدا انه كل سياراتها مفروشه بجلد، وهذا الجلد بيكون هيك فيه فتحات تبع تنفيس بتريحك لما بتقعد، عرفت كيف؟ اما بالنسبه لسندات الراس فجدا مريحه، قابله للحركه، فيك تغير مكانها. التكييف موجود عندي هون. الاضواء عندي اضواء عاديه، انا كنت متوقع تكون اضواء LED، بس مع ذلك يعني عاطيه السياره انه شوي اناره للخلف. اما امور ثانيه ما في. بس الشيء الحلو اللي حبيته اكثر هي مقابض اليد، مدخلين لون اسود، نوع من المعدن لونه اسود، عاطي السياره عن جد جماليه كثير حلوه. مقابض اليد المعروفه من مازدا، هي طابع مازدا فيها، يعني نوعا ما كثير حلوه. حننط هلا نشوف مقصورة السائق، كملوا معي. شباب، نحن هلا بمقصورة السائق. اول شيء حاب اورجيكم اياه هو مفتاح مازدا. هذا المفتاح لكل سيارات مازدا، يعني ما تغير نوعا ما. اما الشيء اللي تغير عندي، حشغل السياره بس لورجيكم.
اشتغلت السياره. بتغير عندي اكثر شيء هو الستيرنج صار في عليه كثير شغلات جديده، يعني عن طريق هي الازرار فيني اتحكم بكافه الامور الموجوده بالسياره. واذا انتم ملاحظين اول ما شغلت السياره فتحت عندي الكاميرا الخلفيه وكاميرا 360 درجه. هاي الكاميرا بتخليني عن جد صف السياره بطريقه اني ما اتعرض لاي مشاكل بصفة سيارتي، بحيث اني ما اضرب اي عائق او اعمل اي شيء بالسياره يكون غلط. بس حاطفي المكيف، نوصل الاغاني ونكفي شغلنا. بالنسبة للستيرنج شباب، مثل ما حكيت عليه كتير مميزات وكتير ازرار جديدة. اهم الازرار عندي هون التحكم بالرادار الامامي، مسافة الامان، السرعة او بعدها على حسب ما انا بدي، فيني اتحكم فيها هون عن طريق هدول الازرار. كمان فيني احدد السرعة عن طريق هدول الازرار. اما بالنسبة للازرار الموجودة عندي هون هي ازرار الاوامر الصوتية. فيني اعطي السيارة مجموعة من الاوامر الصوتية على حسب ما تكون السيارة مبرمجة، وبنفس الوقت فيني اتحكم بصوت الاغاني او صوت الموسيقى اللي بكون انا مشغلها في حال كنت واصل موبايلي على الشاشة. اما باقي الامور فيني اتحكم بقلب الاغاني، قلب الراديو، رد على المكالمه، سكر المكالمه، نوعا ما هي الامور. اما بالنسبه الامور الموجوده عندي هون فيني اتحكم بالمساحات الاماميه. بس الشيء الحلو انه انا فيني احط المساحات على وضعيه اوتوماتيك، يعني لما تكون مثلا مثل هيك الجو انه في شويه مطر عم تنزل تبخبخ الدنيا، فمن تلقاء نفس المساحات تصير تمسح، انت ما في داعي تشغل بالك بهي القصه. مازدا لحالها بتعمل هذا الشيء. بالنسبه للاضواء كذلك الامر نفس الفكره، انت بتحط الاضواء على وضعيه الاوتو اوتوماتيك بتصير السياره بتشوف انه الدنيا نهار الدنيا ليل، شغل اضواء نهاريه شغل اضواء ليليه. على هذا المنوال تتصرف السياره من تلقاء نفسها. بالنسبه للعدادات فانا عندي عدادات تقليديه ما تغيرت كثير، يمكن حسنوها شوي، زبطوها جماليا، صارت شوي احلى من قبل نوعا ما. اما بالنسبه للجير فنحن عندنا هلا جير استرونيك من 7 سرعات. الجير جدا مريح بالسواقه، شلون ما حطيته بيكون معك. على ما يبدو كانت فاتحه الكاميرا الاماميه، هلا فتحت الكاميرا الخلفيه. حنرجع وضعيه البي. اما بالنسبه للزر الموجود عندي هون فهذا الزر بيخليني اقلب السياره على وضعيه السبورت، يعني متى ما كبست الزر بيشتغل عندي هون كلمه سبورت، بعرف انه السياره صارت على وضعيه سبورت. بالنسبه للتحكم بالشاشه، في تحكم بالشاشه عن طريق الدولاب موجود عندي هون. فيني فوت على كثير امور، الموسيقى فيني فوت على التليفون في حال كنت واصل موبايلي عليه، النافيجيشن فيني فوت عليه، والاعدادات. اذا فتنا على الاعدادات شو بيطلع عنا؟ في عندي كثير امور، بس بدي ادور على اللغه، بدي اشوف اذا السياره فيها لغه عربيه. على ما يبدو ما فيها، بس في كثير امور انت فيك تتحكم فيها للسياره. يعني فيك مثلا هون مكتوب انه فيك تتحكم بالغمازات، الاناره، السرعه. يعني السرعه مكتوب هون جيشفيندشكايت بارنونج، يعني انت متقطع السرعه اللي انت تكون محددها، السياره لحالها بتصير بتنبهك انه انت قطعت السرعه، هي انت محدد السرعه على فكره ما فيك تقطع هيك. يعني نوعا ما هيك امور. هون فيك توصل جهازك، هون النظام تبع السياره. للرجوع بنكبس الزر الموجود عندي هون، بترجع على القائمه الرئيسيه وهيك بتكون خالصين. بس بغض النظر عن كل شيء، وين ما كنت انت بتكبس زر المرسوم عليه اشاره البيت، انت بترجع على نفس القائمه الاساسيه الموجوده عندك هون. لو وصل الموبايل على السياره بنوصل عن طريق البلوتوث، فيك توصل موبايلك عن طريق البلوتوث، ما في داعي انك تجيب كابل معك او ايا من هاي الامور. بالنسبه للمقاعد مثل ما حكيت، المقاعد جلد. الشيء الجديد فيها انه صارت المقاعد تتحرك الكترونيا، يعني على الكهرباء، فيك تحركها لقدام لورا، تتحكم بوضعيه ميلان بالنسبه للجلوس عن ظهرك فيك تتحكم فيها. وفيها كبستين الميموري، يعني فيها السياره تحفظ الوضعيه اللي انت حطيتها على حسب ما انت بدك. بالنسبه للصوت، مجموعه الصوت بالسياره، مازدا زودت السياره بمجموعه صوت من بوس مكتوب هون. سماعات الصوت موزعه بكل انحاء السياره، يعني انت وين ما قعدت حتسمع الصوت بكل نقاوته وبكل جودته. معروفة كمان شركة بوس بتنتج أجود أنواع مضخمات الصوت أو مجموعات الصوت. طيب بنرجع لموضوع الكراسي. بالنسبة للكراسي، السيارة مزودة بتدفئة كراسي بالنسبة للسائق وللراكب اللي جنبه، بالإضافة لتدفئة الستيرنج. هذا الشيء أنا كثير بحبه، وحكيت عنه بأكثر من مرة بأكثر من حلقة، بظن ما في داعي نشرحه. بالنسبة للبارك، فالسيارة بتعمل بارك أو عفوا بتعمل بريك عن طريق زر صغير. ما عندك أنت الهاند بريك، هلا صار عندك الزر هذا. كذلك الأمر في عندك أوتو هولد. الأوتو هولد حكينا عنه من قبل، في حال أنت كنت على طلعة بتحط الأوتو هولد بتثبت السيارة بمكانها، متى ما دعست الغاز أو دعست الديزل السيارة بتمشي من تلقاء نفسها.
الشيء الثاني ما بعرف اذا مبين عليكم هون، رح امشي شوي بالسياره بلكي ببين. العداد الموجود عندي هون، العداد الموجود عندي هون اذا مبين عليكم على الشاشه، هذا العداد بيوضح لك السرعه اللي انت بتكون ماشي فيها. يعني انت ما في داعي تطلع على العداد اللي عندك هون الاساسي، بتطلع على البلور اللي قدامك وبتعرف انت باي سرعه بتكون عم تمشي. هذا الشيء انا شيء يعني عن جد بشوفه كثير مميز، وبيحافظ على السلامه بشكل خاص. يعني باغلب السيارات او اغلب الحوادث بتصير انه السائق بيكون عم يطلع على العداد ما منتبه على الطريق، وهذا الشيء بيسبب كثير مشاكل يعني، ونحن بغنى عنه. حنرجع لورا، بدي اورجيكم بالنسبه لل 360 درجه قبل 360. اذا ملاحظين بتورجيني الطريق بالضبط وين انا عم امشي وكيف عم امشي، شو في جنبي شو في على يساري. عن جد شيء انا كثير حبيته وشيء كثير مميز. يعني مازدا انا ما كنت متصور انه تصنع اقل من هيك. يعني معروفه صناعه مازدا كثير منيحه وبتعرف شو عم تصنع. ف هيك بنكون خلصنا بالنسبه للجانب الداخلي للسياره. بدنا نحكي هلا على اهم قطعه بالسياره، هي المحرك. حنروح الجانب ميكانيكي، كملوا معي. طبعا شباب قبل ما اكفي انا بالنسبه للجانب الميكانيكي للسياره، في عندي مجموعه زرار هون نسيت ما اشرح لكم عليهم، خلينا نحكي عنهم شوي. في عندي هون الزر اللي بيفتح الباكاج الخلفي. بالنسبه للتانك والغطاء المحرك موجودين هون، بالعاده بيكونوا تحت كثير من تحت، فما غيروا مكانهم حطوهم هون. اما بالنسبه لاهم زرين انت موجودين عندك هون، هن هذا الزر وهذا الزر. هذا الزر اللي بيشغل لك الحساسات المتوفره بكل السياره على كل جناب السياره، اما بتشغلهم اما بتطفيهم، انت هذا الشيء بيرجع لك. انا اوقات طفيهم ويكون عم اعمل بارك لانه عن جد بزعجوني، صوتهم كثير مزعج. بالنسبه لهذا الزر، هذا الزر يعني اغلب الناس ما بعرف اذا بيعرفوه، بس هذا الزر في حال انت كنت على طريق وكنت بين خطين السياره، انت تركت الستيرنج وسهيت عن الطريق، فالسياره من تلقاء نفسها بتصير بتزبط اتجاهها، يعني بحيث انه ما تنحرف هي عن الطريق. وهذا الشيء كثير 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 مميز. الزر هذا بيورجيك قديش بطاريه فيها شحن. يعني هي بالعاده بتكون موجوده على التابلو بالعدادات، بس معلش حطوه هيك على زر لحاله مشان يكون اسهل إلك. كمان شيء كثير منيح، شيء كثير مميز. هلا حنحسن نروح نشوف الجانب الميكانيكي للسياره. شباب جينا هلا نشوف الجانب الميكانيكي لسياره مازدا سي اكس 5. اللي بدي احكي لكم عن المحرك او اهم قطعه بالسياره، انه هذا المحرك بسعه 2.5 لتر. المحرك بيولد لي استطاعة 194 حصان، رقم جدا ضخم. سيارة اس يو في، سيارة عالية، سيارة عائلية، طبيعي يكون الرقم فيها هيك عالي، او المفترض لازم يكون فيها عالي. بالنسبة لمصروف السيارة، فمصروف السيارة ما جدا قليل ولا كثير، هو متوسط. مصروف السيارة تقريبا بتراوح بين 7 لتر لل 8 لتر لكل 100 كيلومتر، يعني جيد نوعا ما انه قليل طبعا، جيد خلينا نقول. اما بالنسبه لتسارع السياره من 0 ل 100 خلال 7.6 ثانيه. وشيء مهم انه السياره هي بنزين، بيجي منها ديزل كمان. وانت فيك تختار المحرك، يعني فيك تختار محرك ال 2.0 او فيك تختار محرك ال 1.8، في عندك محرك ال 1.6. طبعا محرك ال 1.6 جدا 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 نادر، او جدا يكون قليل، مو متوفر كثير، لانه اغلب محركات الركبيه على هي السياره هي محركات اما 2 لتر او 2.5 او 1.8. طبعا هذا الشيء بيرجع لخيارك انت، شو بتختار، شو بتحب تضيف للسياره، او كيف بدك تاخذ السياره باي اضافات، هذا الشيء بيرجع لك. هيك بنكون حكينا عن الجانب الميكانيكي للسياره. حناخذ السياره بجوله، كملوا معي. شباب انا هلا اخذت السياره بجوله سريعه، ما فيني اسرع اكثر لانه ما فيني ضرب السياره اكثر لانه كورونا، ما فيني ضرب السياره. حبيت اورجيكم هي الشقفه الموجوده هون اللي عم تعطيني العداد قديش. شيء بشوفه كثير منيح، يعني اضافه كثير جميله من مازدا لهيك سياره، بتحافظ على سلامتنا وسلامه الناس اللي معنا. شيء بشوفه كثير مميز. بالنسبه لقياده السياره جدا متوازنه وثابته على الارض، خاصه انه انا هلا بطريق ريفي، فكثير في عندي انحناءات وتعرجات بالطريق. مع ذلك السياره ثابته وعم تتحرك بكل سلاسه معي، يعني ما عندي صعوبه بقيادتها او بالتحكم فيها. شيء كمان بشوفه كثير مميز. فعليا يعني حطيتها انا وضعيه السبورت من شوي، صراحة ما حسيت انه في كتير شيء تغير، مع انه السيارة بمحرك ياس 2.5 لتر، يعني المفترض تكون اقوى من هيك. هلا هي ما ضعيفة طبعا، السيارة كتير قوية باستطاعة 194 حصان، حاحكي عنها بعد شوي، او عفوا حكيت عليها من شوي اذا انتبهتوا بالجانب الميكانيكي.
فانا بشوف هذا الشيء يعني جدا جدا يعني ححطها على سبورت نشوفها من جديد. هي سبورت هلا تغير صوت المحرك شوي، يعني عطاني هيك مثل فزة، او المحرك صار يضوج بسرعة اكبر. بس مع ذلك يعني في متعة بقيادة السيارة، يعني في متعة كتير كتير حلوة بمازدا، خاصة الفئات اللي قبل. كمان انا كنت جرب الفئات اللي قبلها عن جد كمان كانوا كتير جيدين. بس مازدا سي اكس 5 كمان ممتازة، قيادتها كتير سهلة، انا عم سوقها هلا بايد واحدة بطريقة عن جد متعرج وكله انحناءات، بس مع ذلك عن جد روعة سواقتها. هيك شباب بنكون وصلنا لنهاية الفيديو، بتمنى تكونوا استمتعتوا معي، حبيتوا التجربة، كيف شفتوا لي مازدا. إذا عجبتكم اكتبوا لي هذا الشيء بالتعليقات، ما تنسوني من لايك، تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس. بأمان الله.